مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا
مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأنا خير للغير، في الخير بنتسابق، كله لوجه الله يكسبنا مش فارق. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان واليوم ناليهم. يوم القيام يروا الكرام أجرا يناديهم، أنفقني يا ربي زمان. يا كفر اليتيم أبشر غنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والله يا كفر اليتيم أبشر هنيالا، جنات عدن في السماء ربي حفظها له. والأجر في الدنيا في الصحة وعيالا. مبدأ
احنا خير للغير، في الخير بنتسابق.